لم تعد الغاية أن يحصل الجزائري على تأشيرة نحو البلدان الأوروبية بعد أن أصبح الظفر بموعد لإيداع الملف الخاص بها حلما صعب المنال، الأمر الذي دفع إلى ظهور سوق موازية بطلها الوكالات السياحية. توجهنا بكاميرا خفية نحو بعض الوكالات التي تقوم بأخذ مواعيد بتواطؤ مع أفراد من داخل مراكز معالجة ملفات التأشيرة، مدعين أننا نبحث عن موعد مستعجل نحو فرنسا وإسبانيا. كان عندنا 5 رونديفو في سبتمبر، وكان عندنا في مارس كاع مارس بعنا كاع. واش قعد دوكا؟ إسبانيا إسبانيا إيه إسبانيا كاين. وشنو شهر؟ مونجولي. تخي بيان. وشحال بخي؟ عاد شوية. شحال؟ 20. ما تقدرش تساعدني شوية؟ والله يا مدموزيل البروبلام سي أنا لي يخدم داخل هو يحسب لي 18. تما كاين قصلي وين داخل؟ بيرس. داكور. تما وكاين قصلي تما هذا كاين خدمة هذا هو. على بها. سيا غالي. شوفي تحبي ديبوزي غدوة 8 45 في اي بي غالي بيان. غدوة 8. هذا 45. 45. إسبانيا. أوكي خليني نمرو التليفون فوالا. وهناك من اتخذ من وادي كنيس سبيلا للترويج لبيع المواعيد بأسعار لا تقل عن 2 سنتيم. في جويي ما يفوتش جويي. في جويي داكور. بعثي لي في الفايبر. دوك انا نبعث لك النيميرو تاع الفايبر فاش كناش داير هذا النيميرو. بعثي لي في الفايبر ليك في الباسبور. الرونديفو قال لك حتى 2018 وانا ما تساعدنيش لازم نروح. ايه سي فري. والبخي ما كاش كيفاش نقصني. الفري ماشي مشكل من بعد نقص شويه. نحتاجك تعرف الفيزا كاين. فاندو ما نقدرش نقص من قلب فاندو. انا كونتاكتي مع واحد من السيالات يعني كيشوف واحد ثاني لا لو رونديفو ولا يجي يحكي في بلاصته هو. وكالة استغلت أحلام الجزائريين وامتصت منهم الملايين من أجل مواعيد زائفة خاصة نحو فرنسا. كل إنسان يقول لك كاين موعد مقرب ولا هو راه يستغلك وراه يكذب عليك. ما كاش مواعيد مقربة لفرنسا. يستغلك ياخذ لك 5 ملايين ولا 4 ملايين ولا سنتيم محال يكون ولا يقدر يجيب لك موعد من داخل إسبانيا. حقيقة كاين ونسمعوا برا يجوا حتى الزبائن يحكوا لنا التجربة تاعهم يقول لك ناخذ موعد في يوم في يومين ويدفع ثمن مقابل وياخذ موعد. تجارة يحرمها التشريع الجزائري من خلال عقوبات صارمة يفرضها في حق هؤلاء الأشخاص. هي ممارسات مرفوضة لأنها منظمة قانونا. إذا قام بها أشخاص فهي أفعال منعزلة يتحمل مسؤولية الشخص. إذا قامت بها الوكالات السياحية فهذا مخالف لقانون لنظم عام الوكالات السياحية. ممكن ينذر صاحب الوكالة، ممكن تسحب منه ترخيص بفتح الوكالة، وممكن تكون عقوبات تأديبية أخرى. هذا بغض النظر عن العقوبات المنظمة في قانون العقوبات لعقوبتها دائما كما قلنا الحبس ليوصل إلى درجة 5 سنوات حبس. فسخ العقد مع الشركة المختصة في معالجة طلبات التأشيرة نحو فرنسا خبر سينزل كالصاعقة على أشخاص جنوا الملايير بطرق غير شرعية على حساب جزائريين رغبوا في اقتناء مواعيد فيزا أغلبها وهمية.